واحنا لما بنقول انتي سايكوتكس ما بنقولش انتي سكيزوفرينيا، لان الانتي سايكوتكس احنا بنستخدمها في عده انديكيشن ثانيه. ازاي كانوا المنتال ايل والمانجد قبل الايرا بتاعت الانتي سايكوتكس؟ يعني احنا نعتبر محظوظين ان احنا في الايرا بتاعت الانتي سايكوتك اللي بدات من 1952، لان قبل كده كانوا المنتال ايل زي ما انتم شايفين، يعني اذا كان في الفراعنه كانوا بيعالجوهم بادويه على انها فيزيكال إلنس، واذا كان في اوروبا كانوا بيعالجوهم بالاشكال اللي انتم شايفينها الحقيقه المحزنه دي. في القرن الثالث عشر وقت العرب ما فتحوا ما كان عندهم مستشفيات نفسيه، كان انتوا عارفين المنتال ايل كانوا قد ايه بيتعذبوا في المستشفيات الاخرى. وبرغم وجود الانتي سايكوتكس فاحنا عندنا لسه ما زال بعض العيانين بيتعالجوا بالزار وبالكي وحاجات مختلفه كتير. في المحاضره اللي انا قلتها في افتتاح المؤتمر عن ترانسليشن سايكاتري اللي هو موضوع المؤتمر، قلت ان بقى في بارادايم شيفت من ان احنا ندرس سيندروم على بعضه، ندرس سكيزوفرينيا كسيندروم، الى ان احنا بنعمل deconstruction of schizophrenia into main core symptoms او depression into main core symptoms، وندرس كل سيمتوم ايه الباثوفيسيولوجي بتاعه وايه النيورو ترانسميترز اللي هي ليها علاقه بظهور هذه السيمتومز. فبنعمل deconstruction according للشيفت اللي حصل في الترانسليشن سايكاتري. المال فانكشنينج سيركتس في السايكاتريك ديس اوردرز بتنحصر في اللي انا هقولهم mainly. اذا كان في ديفيسيت سيمتومز فعاده بتبقى في الميزوكورتيكال بريفرونتال كورتكس، البوزيتيف سيمتومز في الميزوليمبيك، الكوجنيتيف سيمتومز في الدورسولاترال، الاجريسيف سيمتومز في الاميجدالا، الافكتيف سيمتومز في الفنتروميديال بريفرونتال كورتكس. لكن لما نحب نقول from circuits to symptoms هنشوف اولا السايكوتيك سيمتومز. السايكوتيك سيمتومز مش موجوده بس في السكيزوفرينيا، موجوده في السكيزوافكتيف، في البايبولر، سايكوتيك سيمتومز مع الديبرشن، دراج اندوس سايكوزس كالنابس او اي حاجه، او انا شايفه طارق مش متحمس للكالنابس اندوس سايكوزس، لكن الدراج اندوس سايكوزس، الزهايمر ديزيز في سايكوتيك سيمتومز، في التشايلد هود سايكوتيك ديس اوردرز. كل السايكوتيك سيمتومز دول بنعالجهم بانتي سايكوتكس. السايكوتيك سيمتومز دول جم ازاي؟ احنا لسه بنقول ان السايكوتيك سيمتومز مكانها او سببها هايبر دوبامينرجيا في الميزو ليمبيك باثواي، وخصوصا هايبر اكتيفيشن في الدي 2 والدي 3 والدي 4. الادويه اللي ممكن تعالج السايكوتيك سيمتومز هي الادويه اللي بتعمل بلوكينج للدوبامينرجيك ريسبتور دول. اذا الادويه اللي احنا اديناها كانت ايديال فهتعمل اوكيوبنسي بنسبه 60% من الريسبتورز. اذا هتبقى افكتيف لكن هتزود البرولاكتين هتعمل 70% اوكيوبنسي، واذا زاد عن كده هيبقى في اي بي اس. اذا معنى كده ان اي بوتنت بلوكر للدي 2 او دي 3 او دي 4 ريسبتورز لازم يكون لهم انتي سايكوتيك ايفكت على الكور ده بتاع السايكوتيك بوزيتيف سيمتومز. الحاجات الادويه اللي بتشتغل على المكان ده هي الكونفنشن انتي سايكوتكس والاتيبيكال انتي سايكوتكس. عندنا 3 ميكانيزم للبلوكينج للريسبتورز. الميكانيزم الاولاني التايت بلوكينج، التايت بايندينج، وده زي الهيلوبريدول والريسبريدول. وبعدين عندنا اللوس بايندينج زي الكوتايبين والكلوزابين، وعندنا الانترميديت بايندينج زي الاولانزابين والسيرتندول. لما بنقول بايندينج لو كان تايت بايندينج بيبقى فيه اي بي اس اكتر، لوس بايندينج ما فيش اي بي اس اكتر، وهكذا. الادويه اللي عندنا
بتبلوك الدي 2 ريسبتور، هي معظم الكونفنشن والاتيبيكال انتي سايكوتكس. اما بالنسبه للدي 4 ريسبتور ففي الحقيقه ما عندناش غير الكلوزابين والاولانزابين اللي ممكن بيبلوك الدي 4 ريسبتور ان اديشن تو دي 2، وده بيدي وايد سبيكترم للانتي سايكوتيك افيكاسي. الانسلبرايد بيبلوك بيشتغل على الدي 2 والدي 3، عشان كده المود اوف اكشن بتاعته بتبقى مختلفه شويه عن الادويه دي. لو نيجي على الديفيسيت سيمتومز، الديفيسيت سيمتومز مش موجوده في السكيزوفرينيا بس، ولكن موجوده في البايبولر، في الميجر ديبرشن، سكندري تو اي بي اس، سكندري تو سبستانس ابيوز، دراج انديوز. فالمكان اللي فيه الديفيسيت سيمتومز هي الميزو كورتيكال اريا. الميزو كورتيكال اريا بيحصل ممكن يا اما deficiency في الدوبامين او هايبو اكتيفيتي في الدوبامين 1 ريسبتور او الدوبامين 1 لايك ريسبتور اللي هو دي 1 ودي 5 فيها هايبو اكتيفيتي. عشان كده الادويه بتاعت المستقبل قد تكون بتعمل ستيميوليشن للدي 1 او للدي 5، او يكون في increase activity لل 5-HT2A في الميزو كورتيكال اريا. ال 5-HT2A هي الحنفيه لما بتبقى قويه جدا، لما بيزيد الاكتيفيتي فيها بتقفل على الدوبامين. لما انا اديها 5-HT2A بلوكر بعمل لها بلوكينج، بخليها تسمح بان الدوبامين ينساب في الميزو كورتيكال اريا. اذا الادويه هتصلح الديفيسيت بتاع الديفيسيت سيمتومز هي الادويه اللي هتعمل ستيميوليشن للدي 1 والدي 5، ودي مش موجوده لغايه دلوقتي، او الادويه اللي هتعمل بلوكينج لل 5-HT2A فتسمح بانسياب الدوبامين في الميزوكورتيكال اريا. الكوجنيتيف سيمتومز شيء واحد. كوجنيتيف سيمتومز عندنا كوجنيتيف سيمتومز في الالزهايمر وفي الاي دي اتش دي وفي البايبولر والسكيزوفرينيا والديبرشن والاوتيزم والالزهايمر. الكوجنيتيف سيمتومز وايد سبريد في كتير جدا من الامراض بتاعتنا، لكن لسه ما درستش بشكل كافي. ف يا اما ان بيبقى في بروبلم هنا في الدورس واللاترال بري فرونتال كورتكس هايبو دوبامينرجي، وزي ما قلنا دي 1 ودي 5. الادويه اللي هتبقى في المستقبل هتكون ادويه بتشتغل فوريا على الدي 1 والدي 5. اما سبب الكوجنيشن الكوجنيتيف ديسفانكشن مش بس الدوبامين بيلعب دور، ولكن عندنا حاجات كتير اسيتايلكولين وهيستامين، عندنا حاجات كتيره بتلعب دور، ولكن لسه ما درستش الدراسه الكافيه. لو جينا للافكتيف سيمتومز المود سيمتومز هنلاقي برضو لو حبينا نقسمها زي ما قلنا سايكوتيك وديفيسيت وكوجنيتيف، هنا هنقسمها لايموشنال وسوماتيك وكوجنيتيف. الايموشنال دومينز قد تكون السادنس والسويسايد، وده ليه دعوه بالدورسولاترال بريفرونتال كورتكس والدوبامين. ولو قلنا اللوس اوف بليجر هيكون له دعوه بالفنتروميديال بريفرونتال كورتكس والسيروتونين اكتر من النور ادرينالين والدوبامين. لو جينا نتكلم على الاجريشن، كتير من الامراض بتاعتنا بيبقى فيها اجريسيف سيمتومز، ان كان مود ولا سكيزوفرينيا ولا الزهايمر ولا غيره. ايه اللي بيحصل في الاجريشن؟ عندنا الاميجدالا والاوربيتو فرونتال بريفرونتال كورتكس هم اللي بيبقوا انفولفد، وعندنا يا اما الدوبامين يزيد، والنور الدوبامين هيزيد عشان يدي السايكوموتور اكتيفيتي عشان يضرب، وبعدين النور الابنفرين هيزيد عشان يدي الانرجي والموتيفيشن، والجابه هتقل فهتعمل ديسنيريشن، والسيروتونين هيقل فيبقى فيه بارسيفيتي. فدول الاربعه ميكانيزم اللي بيعملوا الاجريسيف سيمتومز. طب يا ترى هل كل الاتيبيكال انتي سايكوتكس ذا سيم هم زي بعض؟ لا، هم مش زي بعض. انا هقول كل ريسبتور انتاجونيزم، كل فانكشن بتاع الريسبتور والكلينيكال سيمتومز اللي بتظهر عليه.
الدي 2 انتاجونيزم ليها علاقه بالبوزيتيف سيمبتومز. لو عملنا بلوكينج هتتحسن البوزيتيف سيمبتومز. 5-HT2A انتاجونيزم ليها علاقه بالنيجاتيف سيمبتومز وليها علاقه لما يكون في الريش ما بين السيروتونين والدوبامين كبير كل ما يكون الاي بي اس اقل. لو كان في دواء له اكشن لموديوليشن على 5-HT1A هيكون له انتي ديبريسنت ايفكت. الادويه اللي بتعمل الفا 1 انتاجونيزم بتعمل سيديشن وبوستشرال هايبوتنشن وبتبقى كويسه كانتي اجريشن، لكن في نفس الوقت بتعمل ويت جين. اذا الادويه بتعمل بلوكينج للسيرجيك ريسبتور هتعمل سيديشن وفي نفس الوقت ويت جين. لو الادويه بتعمل 5-HT2C انتاجونيزم هتبقى كويسه جدا للبوزيتيف سيمبتومز والاجريسيف سيمبتومز، لكن برضه هتعمل ويت جين. ده بقى مجرد بس سكريبت كده بيوري انهم مختلفين، الادويه كلها مختلفه عن بعضها في الريسبتور افينيتي. لو انا باجي اتكلم على الاولانزابين، لو باجي هتكلم على الاولانزابين هقول ليه الاولانزابين ديفرنت عن الاذر موليكيولز. كل موليكيول له الكاركترستيك او البروفايل بتاعه. فبالنسبه للاولانزابين هو بيعمل ريتش بايندنج للدي 2 وكمان للدي 4. هما الاثنين اللي بيعملوا بلوكينج للدي 4 الكلوزابين والاولانزابين، فبيدي سبيكترم اعرض للسايكوتيك سيمبتومز. بيبلوك ال 5-HT2A، الريشيو ما بين ال 5-HT2A والدوبامين كبيره فالاي بي اس قليل، وبعدين بيعمل بلوكينج لل 5-HT3 فله انتي ايماتيك ايفكت، وبيعمل بلوكينج للالفا 1 ريسبتور فبيعمل سيديشن وهايبوستاتيك هايبوتنشن، وبيعمل بلوكينج للهيستامينرجيك ريسبتور. ده البروفايل بتاع الاولانزابين اللي بيخليه يعني كل دواء ليه السكندري بايندينج بروبرتيز اللي بتميزه عن الاخرين. الاولانزابين في اللو دوز بيعمل موديوليشن لل 5-HT1A، لذلك هو يصلح في اللو دوز، يصلح احنا ما بنقولش على الاف تي ابروفل، يصلح ان يكون له انكزيليتيك ايفكت ويكون له انتي ديبريسنت ايفكت. وده اللي احنا بنستخدمه في الباي بولر ديبريشن. بندي اولانزابين وفلوكسيتين بره دواء اسمه سيمبايكس، لكن احنا ما عندناش الدواء ده، فممكن دوز صغيره من الاولانزابين والفلوكسيتين. في دوز اكبر بيعمل بلوكينج في دوز كبيره بيعمل بلوكينج للدوبامينرجيك ريسبتور والسيروتونينرجيك ريسبتور زي ما قلنا. الدوزنج سيستم يعني ليه يكون في عده جرعات، عده كونسنتريشن من الاولانزابين. ده بحث نشر في الجورنال كلينيكال سايكاتري على الدوزنج. خلصت الوقت؟ 5 دقايق. فالدوز بتتراوح، البحث ده بيعمل ديفرنس في الدوز، فلقوا الاولانزابين الدوز حوالي 20، كوتابين 543، ريسبيريدون 3.9 وزيبراسيلون مش موجود. وفي موجود في الاسواق دلوقتي الاولانزابين في الصيدليات، يعني الاولانزابين بديفرنت كونسنتريشن. الاولانزابين احنا بنستخدمه في السكيزوفرينيا، بنستخدمه في الباي بولر ديس اوردر. ده اون ليبل، يعني هو يعني ابروفد كده، لكن في السايت اللي مكتوب الريكورد تحت السايت ده انا مش شايفاه كويس فلكن السايت ده بيقول في ايفيدنس بيس داتا انه بيستخدم كاوف ليبل في السوشيال انكزايتي ديس اوردر، في الاجيتيشن والسايكوزز مع الديمنشيا، بس بريف يوز يعني انترميتنت يوز في الميجر ديبريشن مع الباي بولر ديبريشن ويز فلوكسيتين، ومع البيرسوناليتي ديس اوردر خصوصا الاكسبلوسيف بيرسوناليتي ديس اوردر والبوردر لاين بيرسوناليتي، بس عليه علامه استفهام يعني الايفيدنس ما هياش قوي يعني. وبيستخدم كمان في البوليميا نيرفوزا عشان الانتي ايماتيك ايفكت بتاعته. لو اتكلمنا عن الاولانزابين الافكتفنس بتاعته،
effectiveness يعني حصيلة الضرب بتاعت الافيكاسي والتولرابيليتي والادرس زي ما اتكلم الدكتور محمد سويدان من شوية. فإذا كنا بنقول على الافيكاسي فده ده ميتا اناليسيس ل 73 ستاديز بتقول الاولانزابين is effective في البوزيتيف والنيجاتيف والكوجنيتيف والديبرسيف سيمبتومز. إذا كان عن cognitive symptoms فالبحث الأولاني يعني بيقول إن الأولانزابين بيمبروف الكوجنيتيف فانكشن after 6 months من اليوز، وكمان البرودكتيفيتي بتتحسن مع الأولانزابين والاريبيبرازول والكتايبين compared للريسبريدون والزيبراسيدون والهيلوبريدول. الدوزز زي ما احنا هنيجي نتكلم على الديسكونتينيويشن. ففي البحث ده اللي مشهور في النيوروسايكوفارماكولوجي في الجورنال بيقول ان استخدام الاولانزابين الاولانزابين هو اقل واحد في الدراج ديسكونتينيويشن. ولكن انا ده البحث ده الافاس ستادي ده معمول اليوروبيان ستادي الفيرست ابيسود سكيزوفرينيا. البحث ده بيقول ان الديسكونتينيويشن لاي سبب اقل دواء هو الانستابرايد، واذا كان الديسكونتينيويشن سببه عدم وجود افيكاسي فيكون اقل واحد هو الاولانزابين، واذا كان الديسكونتينيويشن نتيجه للسايد افكت هيكون اقل واحد هو الكتايبين. فده بيوري ان الديسكونتينيويشن مع الاولانزابين اقل، وده بيتثبت كمان في الكيتي ستادي. الكيتي ستادي استخدام الاولانزابين بمين دوز 20 مللي جرام كومبيرد لبقيه الانتيسايكوتيك بيقول ان التايم تو ديسكونتينيويشن مع العيانين بتوع الاولانزابين is longer than other atypical antipsychotics. الاولانزابين في البايبولر الاف دي ابروفد الاولانزابين في البايبولار مانيا والميكسد مانيا والكومباينيشن ثيرابي والمينتنس ثيرابي، وفي البايبولار ديبريشن مش الون لكن مع الفلوكسيتين بدوز صغيره. مش بس كده، الورد فيدريشن اوف بيولوجيكال سايكاتري حطت الاولانزابين مع بقيه الادويه اللي شايفينهم حضراتكم دول كاتيجوري 1 وبدوز من 10 ل 20 مللي جرام كجود تريتمنت للسكيزوفرينيا. كمان الكلام ده بالنسبه للبريتش اسوشيشن اوف سايكوفارماكولوجي وبالنسبه للكنديان جايد لاينز. انا مش هقول بالتفصيل، قول نايس جايد لاينز. الستبس بتاعتنا ان احنا نختار انتي سايكوتيك بتعتمد على كلمه ستبس. ستيب الاس الاولانيه السيفتي، التي هي التولرابيلتي، الاي الافيكاسي، البي بوتنشال دراج اكشن، والبرايس الاس السمبلسيتي. فاذا كان عندك دواء له جرعات كتير وانت محتاج تدي 20 مللي جرام، خلاص السمبل ان انت تدي ال 20 مللي جرام 1 سنجل دوز. الحقيقه البحث اللي انا هعرضه على حضراتكم ده من احسن الابحاث اللي قريتها السنه اللي فاتت او اللي قبلها. ده عملوا لوخت، وده عمل كومباريزون بين 15 انتي سايكوتكس، بعضهم احنا نعرفهم وبعضهم مش موجود عندنا، يعني مش بما فيهم اليوراسيدون والايلوبريدون والادويه اللي لسه ما نزلتش خالص في الميدل ايست. لكن كان لو بالنسبه للسيديشن اقل دواء بيعمل سيديشن هو السيركرايت، ولكن الاولانزابين بيعمل سيديشن. والسيديشن ده احنا بناخده بوزيتيفلي لانه يعتبر بنفيت ان انا بدل ما اعمل ريسترين للعيان الاجريسيف والاجيتيتد انا عايزه اديله دواء هدي. كمان بقلل بعمل كنترول الفايلنت بيهيفير وبقلل السكيورتي ميجر، لان انت في اوقات عيان مولع انت محتاج ان انت تهديه، فمحتاجين ان احنا دواء يعمل سيديشن. افترضنا ميزه بقى ان بعد فتره ان السيديشن نتيجه
اوكيبيشن بتاعت الاتش 1 الانتاجونيزم الاتش 1 والالفا 1 انتاجونيزم، بعد شويه الالفا 1 انتاجونيزم بيحصل داون ريجوليشن فيها والسيديشن ده بيقل مع الوقت. لكن لو انت حبيت ان انت ما تخليش العيان سيديت، تدي الدواء بيري تايم او تقلل الجرعه. الاي بي اس اقل دواء بيعمل اي بي اس هو الاولانزابين وراه السيرتندول، وبعدين بقيه ال 15 دواء دول متتابعين، وطبعا ده علشان الانتاجونيزم اوف دي 2. واذا كنت انت بتدي اي دواء عمل لك اي بي اس، اي دواء من الادويه اللي تحت الاولانزابين والسيرتندول، فانت بتدي انتيكولينرجيك دراج، بس ده بيكلف العيان روشته ثانيه وما بيخليش فيه سيمبلسيتي في الروشته. بالنسبه للكاردياك سايد افكت، في الحقيقه الكيو تي سي برولونجيشن اكثر حاجه مع اليوراسينون، اقل حاجه مع اليوراسينون ومع الاريبيبرازول، ولكن اكثر حاجه مع الزيبراسينون والسيرتندول. لكن البوستشرال هايبوتنشن مع الادويه اللي بتعمل الفا 1 انتاجونيزم، ولو حصل للعيان جاله بوستشرال هايبوتنشن انت بتنصحه انه يتحرك بالراحه، يصلي وهو قاعد، ما يتحركش، ما يقومش كده يهب مره واحده، فيعمل سلو موفمنت او تديله بيتا بلوكرز. ناقص 3 دقائق. بالنسبه للادويه، الادويه اللي بتعمل برولاكتين في البحث بتاع الكومباريزون بين 15 دواء، على فكره البحث اللي عمل بلوغ ده كان على 300 ستاديز، ومنهم اللي كانوا دراج سبونسرد هم 50 ستادي، فعشان كده احنا بناخد كلامه على انه هو مش منحاز لاي شركه. انت عملت ايه يا ابني؟ انت عملت ايه؟ بالنسبه للويت جين، طبعا اقل دواء بيعمل ويت جين هو الهيلوبريدول والزيبراسيدون واليوراسينون. وطبعا من الادويه اللي بتعمل ويت جين زياده هو الاولانزابين والكلوزابين. لكن انت تقدر عشان العيان لما بيلاقي دواء افكتيف بيبقى الديسكونتينيوشن اقل، فبرضه انت مش عايز العيان بتاعك وزنه يزيد، فممكن نعمل نيوتريشنال كونسلنج او نشجعه على يعمل اكسرسايز، او ندي ادويه بتقلل الابسوربشن بتاع الجلوكوز والليبيد زي الميتفورمين او الاورنيستات. وكمان ممكن ندي توبايراميد لان بيستيميليت ال 5-HT2C ريسبتور، وبالتالي ممكن يبلوك الابيتايت. ونعمل لايف ستايل تشينج، وده بيبر منشوره بالدوكيمنت ان الميتفورمين بيستخدم مع الاولانزابين انديوست ويت جين، ده ميتا اناليسيس برضه. وبعدين وده بحث ثاني بيقول ان الويت جين بتاع كل السكند جنريشن، لان مش بس الاولانزابين، في ادويه ثانيه بتعمل ويت جين، ان انت ممكن تستخدم ميتفورمين تقدر تستخدمه. عشان استفيد من اي دواء اقصى استفاده واخد بالي من الافيكاسي والسيفتي والتولرابيلتي، ان انا السيفتي ان انا استخدم الدواء ده مع ادويه ثانيه. ايه؟ لو العيان بتاعك بيستخدم فلوفوكسامين، فمعنى كده ان الفلوفوكسامين بينهبت ال 1A2 سيتوكروم P450، وبالتالي هيرفع مستوى الاولانزابين والكلوزابين في البلاد. وبالتالي لو انت استخدمت عايز تدي فلوفوكسامين للعيان لازم تنقص الاولانزابين والكلوزابين. لو العيان بيحب ياكل جراف فروت او هياخد سيبروفلوكساسين او هيدخن كتير، فده بيعمل اندكشن ل 1A2، وبالتالي ان احنا هنحب هيقلل الاولانزابين والكلوزابين، وبالتالي احنا هنحب ان احنا نرفع الجرعه في الوقت ده. لو العيان بياخد فلوكسيتين او باروكسيتين او ريسبيريدون مع ادويه ليها اكشن، دول الادويه دي ليها اكشن على 2D6 وبياخد معاها اولانزابين او كلوزابين، فهيرفعوا منسوب الاولانزابين وكلوزابين، فيهاف ان انت تنقص الجرعه. وبالتالي عشان كده الفلوكسيتين مع الاولانزابين جرعه صغيره جدا، 2.5 مللي جرام مع الفلوكسيتين 10 مللي جرام،
علشان هما الاثنين في دراج انتراكشن مع بعض ممكن انهم يزودوا الليفل بتاعت الاولانزابين. بالنسبه لل 3A4 لو العيان بياخد فلوروكسامين او اريثرومايسين او كيتوكينازول ده انتي فانجل وبياخد كلوزابين او سيتايبين فالليفل بتاع الادويه دي هيرتفع وبالتالي لازم تكون يعني حذر. Not only drugs you should consider you should consider the psychosocial intervention ورehabilitation والactive employment والcognitive remediation لان احنا بنتعامل مع بني ادم ما بنتعاملش مع يعني كوبايه. فاحنا we have ان احنا نتعامل مع البيشنت على انه human being وما ننظرش بس ان احنا نكتب له روشته فيها اي دواء، ولكن لابد ان احنا ننظر على other types of intervention. And thank you very much. Go on. Thank you.